والله بعدين الإسلام. كيف الحال؟ أخبارك طيب؟ كلمة السر. هذا صورة محمد ورا مشوار يقول لك يتردد اللي بيضرب خط في لو في عشرة هذا من الزايد يعني قريب حد كبير ليش داخل تسوي؟ دقيقتين بس. امرني بخصوص سوبر، احنا بموقع سوبر. ايوه طيب دقيقتين بس. ممتاز. اول شيء نبارك لك على لقب هداف الدوري السعودي. وبدي اسالك سؤال سالته ياسر. الشارع السعودي عم بيهاجم الهلال انه التحكيم متحيز للهلال وما ادري شو وما ادري شو. اوكي، فانت شو بتقول لهالجماهير بعد ما اثبت الهلال في دوري ابطال اسيا انه 3-0 بالسد في قطر، اوكي، و3-1 في النادي الايراني، 1-1 مع الاهلي كسوء حظ يعني في الوقت الضايع. فشو بتقدر اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، واشكرك مجله صبر من المجلات المعروفه، واعتز واتشرف انك سويت معي مقابله يعني صغيره طبعا. بالنسبه للدوري الله يبارك فيك، ولقب الهداف الله يبارك فيك. يعني التحكيم مشكله في كل مكان، يعني زي ما يقولوا الهلال استفاد فيه كثير من الاحيان. يعني ما يعني التحكيم دائما يكون ضدنا، فهذه يعني مشكله كبيره. يعني اكيد الحكام يعني هذه يعني هو انا بشوف من وجهه نظري موضوع خطير انك تتهم الحكام بالتحيز يعني بعدم نزاهه، وهذا موضوع بالسعوديه كبير. يعني هم متهمين انه متحيز للهلال. طب ليش؟ لا بالعكس، يعني حكامنا دايم فيهم الخير والبركه، دايم يشرفونا. بالنسبه للدوري جميع مبارياته بالذات يعني القويه كان في حكام اجانب، يعني ما ادري هو دائما الفريق الكبير يهاجم يعني. لكن زي ما قلت انت مشكله موجوده في كل العالم. طيب سؤال اخير بالنسبه لكاس العالم، انا بدي اسالك مين بتتوقع يفوز بكاس العالم؟ بس كسؤال شخصي. والله في انديه قويه، لكن اذا كانت على مستوياتها كاس العالم ممكن يكون الارجنتين، يعني مدرب كبير مارادونا ولاعب كبير ميسي. يعني اتوقع انهم. طب مين افضل، ميسي ولا رونالدو برايك؟ كريستيانو رونالدو؟ والله جميعهم. لا برأيي يعني الجميع له مميزات، لكنهم يبقون الاثنين هم الافضل في الوقت الحالي. والله ان شاء الله يوفق، بالذات انها مباراة تعرف يعني تعادلنا على ارضنا، وكان بحوزتنا يعني نقدر نحصل على 3 نقاط، لكن ان شاء الله ربي يوفقنا نقدم مباراة جميلة، ان عارفين انها راح تكون مباراة صعبة، لكن ان شاء الله ربي يوفقنا 3 نقاط بتخدمنا في الجاي ان شاء الله. سؤال اخير، شو سبب التعادل؟ شو برايك سبب التعادل في الهلال؟ الكل كان متوقع الهلال 4-5. والله كان في بعد تهاون؟ لا مو تهاون، يعني فريق الاهلي فريق كبير، وانا اعرف انه كان ناقص قبل لا يلعب مع الهلال، عشان كذا يعني خسر بنتائج، لكنه فريق كبير ويعني واصل ولا فقد الامل الى اخر دقيقه. بالتوفيق جميعا ان شاء الله. الله يعطيكم العافيه. شكرا عليك. ايش اخبارك؟ طيب. لا والله الله يسلمك. طيبين متوزين وراي. عبيد دقيقة.
الحين وش باقي؟ باقي سيارة حامل؟ يلا شباب.